après 13 ans d'expérience au Maroc, j'ai vu l'offre d'emploi affichée sur Internet. J'ai postulé sur place. Après un jour, il y a Monsieur Bonnet, le propriétaire de la boulangerie-pâtisserie. Il m'a appelé, il m'a dit « Voilà Rachid, j'ai besoin de vous ». Je lui dis « Ok, avec plaisir Monsieur Bonnet ». Il a commencé avec moi les démarches pour obtenir mon permis de travail temporaire. الناس اللي مهتمين يجيو مقاطعة كيبيك في كندا، وزارة الهجرة الكندية غادي دير واحد الملتقى مع الناس ديال الهجرة المختصين بالهجرة ديالها، يعني لي كونسيي ديال ليميغراسيون ديالها، باش يوريكم جميع لي بروسيدور ديميغراسيون في هذه المقاطعة ديال كيبيك، يعني كو سوا بالنسبة لي كونطرا طرافاي او بالنسبه للهجره عامه، اللي بالنسبه للميغراسيون كاليفي، لان عندك دو شوز تخوا شوز، عندك سواء تجي عن طريق الدراسه او عن طريق لي كونطرا طرافاي او عن طريق ليميغراسيون كاليفي ديال الشغيله اللي هما كاليفي، يعني تخوا شوز من غير السياحه ومن غير الباريناج واللجوء السياسي، هذوك حوايج اخرين. دونك تندويو على الناس اللي عندهم دبلومات ويجوا عن طريق الدراسه او عن طريق عقود العمل او عن طريق ليميغراسيون كاليفي. دونك الناس اللي مهتمين بمقاطعة كيبيك واللي ديجا دافعين لي كونطرا طرافاي وترس، يعني عن طريق كيبيك اونتيت او ديستيناسيون كندا، الناس اللي دفعوا العقود العمل اللي شرحتهم في الفيديوهات السابقه، كاينين بزاف الناس كونتاكتاوني في انستغرام على اساس بان راه دوزوا المرحله لي زونتروفيو، والحمد لله هذاك الشيء داز لهم مزيان وتقبلوا مع مشغلين في كيبيك. دونك هاد لا بروسيدور اليوم غادي تنفعكم حتى هي، لان سي دوزيام ايتاب باش تخليكم تعرفوا الاوراق اللي تجمعوا باش تدفعوا البيرمي طرافاي في القنصليه في البلد ديالك. دونك هاد ليطاب هادي من بعد ليطاب ديال كونطرا طرافاي. اول ايطاب هو تقلب على عقد عمل كما ديجا شرحت في الفيديوهات السابقه. ثاني ايطاب هو تدفع لا بروسيدور ديال الفيزا ديالك بالنسبه للبيرمي دو طرافاي، تسمى فيزا طرافايور ولا فيزا بيرمي دو طرافاي. هاد بيرمي طرافاي تيكون سوا فيرمي سوا اوفير. اذا كان فيرمي صافي عندك الحق تخدم مع هذاك المشغل واحد اللي مكتوب في البيرمي طرافاي، مثلا مزرعه فلانيه راه تعطيك واحد العقد عمل، دونك عطاتك عقد عمل لمده سنتين، دونك الوزاره ديال الهجره تعطيك بيرمي طرافاي ديال سنتين فيرمي في هذيك المزرعه هذه. دونك الا لقيتي عقد عمل اوفير تقدر لوزاره الهجره تعطيك يعني بيرمي طرافاي اوفير بلوتو باش تقدر تخدم مع ديك المزرعه ولا مع مزرعات اخرين الا بغيتي. دونك تكون عندك الحق باش تنقل من خدمه لخدمه. دونك هذه من ناحيه. ولكن الا عطيتي مثلا عندك بيرمي طرافاي فيرمي وجيتي حتى لكندا وما عجبكش الحال مع ديك الشركه وبغيتي تبدل عاوتاني الشركه، ممكن، يعني ماشي مشكل. ان فوا تحط رجليك في كندا عندك الحق تبدل المشغل بالمشغل اخر، تدفع لا دوموند. مؤخرا واحد الصديق ديالي كان وقعت لي لا ميم شوز ودفع البيرمي طرافاي وجاتو تقريبا مع جو سي با مع كورونا ولا هذا، مي جاوبوه في اسبوع طاو بيرمي طرافاي اوفير، لانه شرح لهم كان عنده شي مشاكل مع داك المشغل اللي جابو النهار الاول. دونك من بعد عندك الحق تبدل. دونك هذيك اونتر بارونتيز باش تعرفوها وصافي. مي كما قلت لكم دونك هاد دوزيام ايطاب اللي هي تاع بيرمي طرافاي هي ولا بد منها، لان خاصك تعرف الوثائق اللي خاصك تجمع، خاصك تعرف شنو اللي عليك وشنو اللي ما عليكش، خاصك تعرف شنو الحقوق ديالك بيان سور باش تجي لكندا بصفه عامه. ولكن في هذا الملتقى هذا غادي نهضروا على الناس اللي جاوا عن طريق كيبيك، الناس اللي غادي يجيو ان شاء الله عن طريق كيبيك. دونك فوالا. دونك كما شرحنا سابقا راه ديجا هذا الملتقى شرحته وجاو فيه بزاف الناس، يعني جاو داروا لي انسكريبسيون مع هذا الملتقى واستافدوا الحمد لله، يعني لتعم الفائده. الناس مشاو بواحد افكار جديده وعرفوا راسهم اشنو اللي عليهم واشنو اللي يتابعهم باش يسو بريبار. واخا ما عندكش كونطرا طرافاي في يديك، انا تنصحك تسجل فيه باش تعرف الحقوق ديالك وتعرف الاسئله ديالك، كيفاش تقلب على كونطرا طرافاي اللي حقيقيه وكيفاش تدفع من بعد الكونطرا طرافاي. خصك تعرف هادشي ولا بدا خصك تعرفو، يعني ما تخليش حتى تجي كونطرا طرافاي. وهاد الملتقيات راه ماشي كل نهار كاينين، يعني تيديروهم مره في 6 شهور، مره في 4 شهور، مره في 6 موا، تيديروهم باش يعاونوا الناس يعرفوا اللي عليهم، يعني تشرحوا لهم لافورماسيون اللي ديجا انا شرحت في لي فيديو. من الاحسن تهضر معاهم اون بيرسون باش تتاكد وتعرف المعلومات، تزيد معلومات على معلومات، من الاحسن. دونك هاد الملتقيات هادو راه تنفعوا الناس كما قلت لكم، تسجلوا فيهم لانهم ضروريين وبالمجان. تيخصك انترنت، اورديناتور ولا طابليت ولا
بورطابل ديالك مثلا في المنزل و فوالا ولا انترنت و دي زيكوتور باش تسمع لهم افيك ان ميكروفون الا بغيتي تهضر معاهم، ولا عن طريق الشاط الا بغيتي تكتب لهم ميساج، يعني تيكون بالفرنسيه او الانجليزيه الا بغيتي تكتب لهم. دونك الناس اللي باغيين يتقيدوا في هذه المقاطعه دي راه عطاو اون نوفيل دات ديال التقييد. دونك حاولوا تسارعوا باش تقيدوا في اقرب وقت. كما تيبان لكم هنايا على الشاشه انا دخلت السيت ديالهم اللي غنخليه في صندوق الوصف اللي هو الديسكريبسيون تحت لا فيديو. ما عرفتش كيفاش نشرحها، بارفو الناس ما تيمشيوش الديسكريبسيون تيبقاو يصيفطوا ليا فين هو لو لين فين هو لو لين. لو لين توجور دون لا ديسكريبسيون، يعني في لا فيديو لتحت. حاولوا تقيدوا في اقرب وقت. دونك بالنسبه نشوفوا لافريك لان كاين دو كاتيجوري كما تنشرح سابقا. كاين لوروب، الناس اللي في اوروبا مثلا فرنسا ايطاليا الاسبان راه كاينين دي دات بيان سور. بالنسبه للناس اللي في اوروبا راه كاين دي دات. انا لا تنعرف بان اغلبيه المتتبعين تكونوا في الدول العربيه، يعني في المغرب الجزائر وتونس. يعني في لافريك كما شرحت لكم ها هي الجيري غتكون لو 19 ماي مع 18 الماروك لو 12 ماي يعني 12 شهر 5 مع 17. بالنسبه لهاد لي دو دات الاولين هما تيعطوك مجموعه لي زانفورماسيون على لي ديمارش ديال ليميغراسيون بور ترافايي او كيبيك، يعني كيفاش تاخذ مثلا عقد عمل وكيفاش لي ديمارش ادمينستراتيف باش تدفع هذاك البيرمي دو ترافاي. دونك لي بلاص سون ليميتي، كاينه تقريبا 323 بلاصه في المغرب و268 بلاصه في الجزائر و400 بلاصه في تونس اللي باقا غتكون لو 5 ماي في تونس. دونك هادو بالنسبه لي سيونس دافورماسيون. تتكليكي كما شرحنا سابقا، تتكليكي ساهل هذاك الشيء، تتقيد وتيقبلوك ديك الساعه باش تبارتيسيبي في هذا ليفينمون. دونك تدير الاسم تاعك، البرينون، كوريال، يعني معلومات ديالك دو باز، كونيسونس دو فرونسي مثلا، على ماشي بالضروره هذاك الشيء تقدير يعني ماشي مشكل. ديبلوم، واش ديجا خديتي ديبلوم اور كندا وي ولا نو. motif de l'immigration j'ai pour les études voilà ou la investir ou la rejoindre la famille ou la travailler. يعني même l'activité مثلا en parrainage خاصك تعرف الحقوق ديالك كيفاش تجي تلقى خدمه ومسائل، يعني تعرف هذاك الشيء على لافونس. دونك فوالا دونك هاد المعلومات الصغيره من بعد تدير انفوايي مون انسكريبسيون. انفوايي هنا ما تتعمر تكوشي بحال هكذا وي نو نو. ابري انفوايي راه تيصيفطوا لك واحد الكوريال دو بارتيسيباسيون من بعد الى قبلوك باش تدخل معاهم. دونك هذه طريقه تسجيل ماشي صعيبه، غير كما تنقول لكم حاولوا تصيفطوا في اقرب وقت لان هاد لي دو دات مهمين. ما بقاش لهم بزاف، تقريبا بقى واحد دو سيمين. يعني الجيري لو 19 ماي ان شاء الله، لو ماروك لو 12 ماي، لا تونيزي لو 5 ماي. بالنسبه هذه بالنسبه لي سيونس بور لي ديمارش ديميغراسيون. بالنسبه لي سيونس دانفورماسيون سور لانستالاسيون، يعني لانستالاسيون في كيبيك هذه هي مهمه جدا. اش من بلاصات بغيت تمشي مثلا، اش من مقاطعه في كيبيك، اش من مدينه بلوتو، اش من فهمتي اشنو هو الخدامي اللي تقدر تجي تخدم مثلا. يعني تقدر تبدل لا كارير ديالك، يعني ماشي مشكل. مثلا انت عندك واحد جوج دبلومات، واحد في الفندقه واحد في لا كويزين، بغيتي تخدم مثلا في لا كويزين من حقك، لان انت تقدر تسول على هاد الامور باش تعرف اش من دومين مطلوب، اش من الصالير اللي مطلوبين، شنو هما لي صالير اللي تقدر تطلب. مثلا الصالير راه كاين واحد دي صالير اللي باش ما تصيدش فيهم. نعطيكم واحد المثال اللي تضحك شي شويه. واحد الصديق ديالي تنعرفو فاش جا اول مره للكيبيك، اول حاجه مشى دفع مثلا الخدمه لواحد البنكه، وهذيك البنكه عيطوا لي باش يدوز لونتروفيو. ملي جا باش يدوز لونتروفيو قالوا لي دوز مزيان، قالوا لي في الاخر الصالير ديالك شحال تطلب لينا باش تقريبا اللي تبغي تخلص به. قال لهم 40,000 دولار في العام. 40,000 دولار في العام، وهما يضحكوا هو تنكرا، يعني بحال تعجب. قال ويقول لي ما راه شوي فليكسيبل، زعما انا راه نقدر نهبط الا بغيتو. ومن بعد ما قبلوش، وملي فيريفا من بعد عرف بان داك البوست اللي هو اصلا البوست اللي عليه يعني بحال طيح من قيمته، طلب 40,000 وقال لي ما شوي فليكسيبل، نقدر زعما نقص. زعما ملي ضحكوا ويقول لي ما نقدر شوي فليكسيبل، الوغ كو داك البوست راه تيعطيو تيخلصوا المينيموم 70-80,000. فيعني بوست كادر في البنكه. هو عنده لو سي جي، ميتريز في لو سي جي، وجا قرا في كندا. يعني من بعد قرا، من بعد ما هو كان جاب لو سي جي في الاول. دونك ملي طلب هذاك لو بوست طالبين نورمالمون 80,000 وما فوق. يعني هما ملي تجي تقول لهم واحد الصالير اللي ماشي في المستوى ديالك ديال الدبلومات ولا ديال القرايه ولا ديال الخبره ديالك، هذه تقدر يعني ما تخليكش تاخذ واحد لو بوست الا ما كنتش عارف لي صالير موين في لو مارشي. يعني هذه نقطه مهمه خصك تسول عليها. مثلا لي صالير موين في الدومين ديالك،
على حسب الخبره اللي عندك، واش تقدر تقرا شي فورماسيون خفيفه قبل ما تدخل المارشي الطرافاي ولا لا. يعني هادشي كامل تقدر تسول عليه الناس ديال الميغراسيون مثلا في هذا الدومين هذا، في هذه الملتقيات تستافد. يعني عقلوا على هاد لي كيسيون راه جد مهمين وغادي ينفعوكم وتفكروني من بعد ان شاء الله. ونتمنى غير ترحموا مع الوالدين ديالي وجميع الامه المسلمه ان شاء الله الى عجبكم هذا المحتوى هذا ولا استفدتوا منه بيان سور من بعد ما ديروا هذا الملتقى هذا ان شاء الله. دونك حاولوا تبارطاجيو المعلومه مع جميع الناس اللي مهتمين بالهجره باش توصلهم المعلومه. مالوغوزمون يوتيوب ما تيدفعش القناه باش فوالا الا ما كانش البارطاج ولي كومونتير ولي لايك راه ما تدفعش الفيديو باش يشوفوا الناس بزاف. وانا عارف بان بزاف الناس ما توصلهمش الفيديو لان اليوتيوب ما تدفعوش الا ما كانش البارطاج وداك الشيء. دونك كيف يحاولوا تبارطاجيو مع الناس وتلايكيو وتكومونتيو، واخا تقولوا لي غير شكرا فوالا ولا الله يرحم الوالدين، ولا ما عجبكش تقول لي مثلا الفكره اخرى باش نقدر ندير محتوى اخر، المهم غير خليها كومونتير باش هذه المعلومه تقدر توصل لواحد اخر اللي يستافد منها 100% ان شاء الله. دونك نتمنى تكونوا حد موفق للجميع ان شاء الله كما قلت لكم. نتمنى لكم الى فيديو اخر ان شاء الله في المستقبل. غندير لكم فيديو اخرى على هذه الملتقيات هذا. ولا راه تندير دي لايف في الانستغرام، حاولوا تدخلوا الانستغرام ديالي اللي هو طريق النجاح كندا. دونك دخلوا لعندي راه تندير دي لايف وتندير انا بحال هذا الملتقى هذا تنديروا مع الناس، تندخلهم في لو لايف تاعي تنهضر معاهم تنبقاو نتناقشوا فوالا تستفدوا كاملين ان شاء الله. دونك حد موفق للجميع، نتمنى لكم التوفيق والى فيديو اخر ان شاء الله. مع السلامه.